السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعيني عزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ ما نساوش نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا الحبيب. سمحوا لي على هاد الغيبة، طولت عليكم شحال هادي ما حطيتش فيديو، غبرت غبرة وحده. كنتمنى من المتتبعين ديالي العزاز، داك المتتبعين اللي عندي ولو قلال، كنتمنى ما يكونوش نساوني، ما يكونوش نساو قناة يوميات رجاء. مرحبا بكم عندي في قناتي وقناتكم. كيف كنقول لكم ديما، غبرت غبرة وحده، الظروف وصافي. شحال هادي ما حطيتش فيديو، كان طاح لي تليفون وتهرس ليا ما رديت عليكم، صافي ما بقيتش صورت. عاوتاني كنت سافرت، جيت لعند ماما، دوزت العيد مع ماما، الحمد لله دوزت العيد مع والديا بخير وعلى خير، اللهم لك الحمد. صافي ما بقيت صورت معكم شي فيديو، ولكن اليوم جيت وما جيتش بيديا خاوية، جيت وجبت لكم المروزيه بطريقتي. كتجي زوينة بزاف المروزيه، طايبه على الفاخر، كتجي رائعة، كتجي معلكه وبنينه. انا متاكدة الا جربتوها غادي تعجبكم. راه تبارك الله الحدقات موجودين كيف ما كنقول لكم ديما، كلشي كيعرف يدير المروزيه، ولكن كل واحد الطريقة ديالو كتختلف من واحد لاخر. بسم الله على بركة الله. اول فيديو غنديرو في كوزينه ماما، غنطيب فيه المروزيه، اول فيديو في دارنا. كنت صورت معكم صراحة، كنت باغا نصور معكم فيديو ديال نهار العيد واجواء العيد في دارنا، كيفاش كندوزو اجواء العيد. ساعة ما كتبش وصافي، كان ال moral طايح شوية يعني انا صراحة الله الا بغيت نصور معكم شي فيديو كيعجبني، يعني كتكون راشقه ليا الكانه، ما كتكونش واحد يعني كتكون الطاقة سلبية وانت كتصوري فيديو، حتى ديك الفيديو ما كيطلعش زوين، ما كيجيش حلو. المهم وكنت كندير هاد المروزيه وقلت والله حتى نصورها مع المتتبعين ديالي، ديما كنديرها، ودابا قلت والله حتى نصورها مع المتتبعين ديالي. شحال هادي ما درت معاهم شي فيديو، غادي نصور هاد المروزيه ونحطها للمتتبعات ديالي الغاليات. كيف شفتوا انا بديت كنهضر، غير سمحوا لي. المروزيه معروفة كنديروها حنا عندنا بالعنقره، بالعنقره ديال الحولي ديال العيد كنديروا به المروزيه، واللي ما بغاش يديرها بالعنقره يقدر يديرها يعني باللحم ديال الملج ديال الرجل ديال الحولي ولا ديال العجل. المهم غير يكون اللحم فيه العظم، يعني ما يكونش داك الضلوع ولا تكون الهبره ولا شي حاجة، باش كتجي المروزيه بنينه. انا تما درت العنقره وزدت معاها شوية اللحم الاخر باش يعني كثيرة. تما تقريبا عندي انا تما واحد 3 كيلو ديال اللحم. كيف كتشوفوا العطريه راه قدامكم، ما خبيت عليكم حتى حاجة. درت مراس ديال الثومه كبير محكوك، زدت عليه 2 معالق سكينجبير، 2 معالق ديال الخرقوم، معلقه ديال الابزار، رشيشه ديال القرفه، معلقه ديال القزبور يابس مطحون حبوب، شوية الملحة. هذيك اللي وريتكم العطريه ديال المروزيه، هي هذيك عليها كيدور كلشي، العطريه ديال المروزيه ولا راس الحانوت ديال اللحم، هي هذه معروفة. درت تما منها 2 معالق صافي، ما غندير لا ربيع لا بصله لا حتى شي حاجة. المروزيه راه هذه هي المروزيه الحقيقية، انا مكون واحد ما درتوش فيها، يعني ما كانش عند ماما في الدار ما درتوش، اللي هو زعفران الشعرة. اللي عنده زعفران الشعرة غيكب عليه المطايب، وداك العطريه غيخلطها بداك زعفران الشعرة. صافي انا ما عنديش ما درتوش. سمحوا لي على صداع ديال الدراري. كيف قلت لكم انا الزعفران شعره ما عنديش، اللي عنده الزعفران شعره غيكب عليه المطايب ويخلط به داك العطريه ويديرو. صافي انا ما عنديش ما درتوش. ودويمه ديال الزعفران. هنا دزت كنوريكم الزيت، يعني عبرت الزيت حطيته عندي نص كاس ديال الزيت البلدية، وغادي نزيد عليه نص كاس ديال الزيت الرومية، يعني بالمجموع كاس. هنا الزبيب نقيته وفزكتو، كبيت عليه الماء وخليته تما في داك البانيو، غنخليه حتى يعني تيطيب اللحم نص طيبة. هنا اللحم شعلت عليه كيتقلى من فوق البوطه، غير غادي يتقلى غنردو من فوق الفاخر. عندي تما واحد المعلقة ديال السمن، يعني ماشي السمن حار قاطع، ولكن يلاه بدات النسمه ديال الحرارة، معلقه ديال السمن. اللحيمه كتقلى غير في داك العطريه وداك المرقه ديالها اللي شرملتها فيها، داك المويهه، داك العطريه غنقليها فيها. زدت هذاك المعلقة ديال السمن، صراحة ماشي حار يعني قاطع. نتوما عندكم السمن حار ما غاديش ديروا معلقه كاملة، ولا اللي ما كيعجبوش كديروا غير شوية منه. المروزيه يعني معروفة كديروا فيها شوية السمن. صافي غنبقى نقلب اللحم بحال هكا، نقليه في داك العطريه كيف قلت لكم، وفي داك المعلقة ديال الزبدة، وعاد غادي نزيد عليه داك الكاس ديال الزيت. من بعد ما غادي يتقلى اللحم غنزيد عليه الكاس ديال الزيت. هذه هي المغرف اللي كتبرد لي انا الهوايش، هي المغرف ديال العود ديال الخشب. اما ديك المعلقة راه كنت في الاول غير مضاربة بها مع الزبدة، بقيت كنقلب داك اللحم. صافي هنا التصوير، سمحوا لي على التصوير على قد الحال، كنشد بيد وحده وكنبقى نصور يعني بيد وحده وكنحرك بيد وحده. صافي هذا ما كان، غير قبلوا عليا الله يجازيكم بخير، وكنتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم، وما تنساوش تخليو لي ال like واشتراك وتبارطاجيو لي الفيديو الله يجازيكم بخير، وشي تعليق محفز اللي كيحفزني وكيشجعني وكيخليني نتحمس نصور لكم فيديوهات. شكرا لكم بزاف بزاف يا اغلى متتبعين. هنا درت كنركب الفاخر باش يشعل، وبغيت نشارك معكم هاد اللعيبة هادي خداتها ماما والله ما عرفت سميتها، خداتها قبل العيد، يعني كتشعلي بها الفاخر. الفاخر ما كديرش من فوق البوطه يوسخ لك البوطه ولا شي حاجة، ولا كدير كاين داك المربعات البيضين داك الشعالات هادوك زوينين، ولكن هادي احسن منهم. هادي عندها ال tuyau كتلصقيها في المكانة ديال البوطه داك ال tuyau ديالها، وكتطلقي الغاز وكتشعلي البريكه في الراس ديالها، كتحطيها كديريها في الفاخر، كتحطي عليها واحد جوج فاخرات من الفوق، سبحان الله دغيا كتشعل بالزربه. كانت خداتها وقيله بشي 300 ولا 360 والله ما عقلت، مخيرة صراحة الله فنه. يعني حنا هاد سميتو هاد العيد هذا ماما الفاخر ما دخلتوش للكوزينه كاع، غير في la cour كديرو في المجمر، كدير هذيك تبارك الله تيشعل حتى كيزند دغيا. الريوس عاوتاني كتشوطي به الراس ديال الحولي كتشوطيه زعما كتنفع والله العظيم. صافي من بعد ما شعل الفاخر مرقت الكميله ديالي ورديتها من فوق الفاخر كطيب. درت لها واحد جوج غرفات ديال الماء، خليت اللحم حتى طاب نص طيبة، هو تقلى بقى فيه غير داك الزويته. صافي لقيتو طاب يعني تقريبا قرب يكمل الطياب، نص الكبير ديال الطياب طاب. صافي زدتو داك الزبيب، وعاد غنزيدو عاوتاني واحد الغريف ديال الماء يكون سخون يعني غليان بحال هكا كيف كتشوفوا. كنبقى نكب غير في الجنب، ديما المرقه نرووه في الجنب ماشي غير المروزي، يعني اي اللحم كيف ما كان ولا الدجاج ولا اي حاجة نطيبوها ما يكبش الانسان يعني المرقه ديالك من فوق اللحم في الجناب. صافي وسديت عليها وخليتها طيب. الله العظيم لا طيب الفاخر كيف كنقول لكم ديما ما كاينش خوه، واخا ماما عندهم الحرارة بزاف والحال سخون، واخا هكاك كنشعل المجمر وكنبغي بحال هكا بغيت نصوب الطاجين كنديرهم فوق المجمر، شعلت اي حاجة الكاميله كندير المجمر، يعني الانسان يصبر. هنا درت كنقلي اللوز، الطريقة ديال اللوز ديالي انا في القلي ديما كندير هاد الطريقة هادي باش اللوز كيجي طايب من برا ومن داخل كيجي مقرمل. كندير اللوز عاد كنكب عليه الزيت صافي وكنخليه يتقلى. هنا صوبت شلاضه ديال الروز والمايز والطون، راه كلشي كيعرف يديرها. هنا في هاد اللقطة هادي الغرض ديالي انا بغيت نوريكم غير المايونيز كنديرها لراسي في الدار، كتجي زوينة والله العظيم الا كتجي واعرة. الا بغيتو نشاركها معكم شي فيديو خليوها لي في التعليق نشارك معكم طريقتي في المايونيز. راه كلشي كيف قلت لكم راه الحادكات موجودين وتبارك الله، وحده تنسيك في الاخرى في طيابها، ولكن كل واحد وطريقته. شحال من حاجة انا ما كنعرفهاش، شحال من حاجة واحدة اخرى عاوتاني ما كتعرفهاش كتستافد مني انا، يعني واحد كيتعلم من الاخر وماشي عيب، والحمد لله اللهم لك الحمد. هذا حالنا. صافي هنا رجعت المروزيه ديالي طابت، كانت تقريبا قريبه تكمل الطياب ديالها. دزت كندير لها العسل من الفوق، انا ما كتعجبنيش الحلاوة بزاف، يعني درت تما واحد جوج معالق ديال العسل. كاين اللي كيدير العسل بزاف يعني كتجي حلوة بزاف، انا يلا كنسمع وحتى يعني خوتي وماما وهذا وبا ما كتعجبهمش حلوة بزاف، درت غير شوية العسل كيف شفتوا 3 المعالق ما عامريش، دوزتهم عليها وخليتها كتقلى في داك العسل وفي داك الزبيب حتى تلبات مزيان وتقلت تبارك الله، وبقات واقفة في داك المريقه ديالها. هانتوما كيف كتشوفوا جات معلكه ولا القسم واللحيمه جات طايبه الزبدة وجات بنينه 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 ما شاء الله. تبارك الله. هذه هي المروزيه، مروزيه بطريقتي، وسمحوا لي اللي شهيتي وسمح لي، راه كل واحد خيره في دارو كيف كنقول لكم ديما، راه تبارك الله كل واحد خيره في دارو. انا غير كنبغي نتقاسم معكم داكشي اللي كنصوب، وسمحوا لي بعدا شحال هادي ما صورت معكم شي فيديو والله العظيم الا كنعتذر، يعني كيف قلت لكم جات بحال هكا الدراري شدوا العطلة، سافرت بزاف ديال الحوايج والحمد لله اللهم لك الحمد. تفوت غير الصحة ديال الانسان وماشي مشكل تجي فيما بغات تمشي فيما بغات تجي، تليفون تهرس بالراس والحمد لله اللهم لك الحمد. صافي دزت انايا كنصب الغدا ديالنا، كنا غنتغداو غير انا وماما، يعني باقي خليت الغدا لخوتي ولبا، صبيت يعني هذاك القياس اللي غادي، ماشي غادي نعمر انا الطبسيل باش نصورو معاكم بقى نقول لكم لا، كنت غير انا وماما وليداتي بجوج. صافي حطيت القياس اللي غناكلو حنا بخمسة بينا، يعني انا وليداتي وماما، تغدينا وكان هذا هو غدانا، وكانت هذه هي المروزيه ديالي بطريقتي. وشكرا لكم بزاف بزاف، ولا كنتو وصلتوا حتى لهاد اللحظة هذه وباقيين متبعيني ما تنساوش تخليو لي يلا كيف كنقول لكم ديما، وسمحوا لي الا طولت عليكم، سمحوا لي الا كثرت عليكم في الهضرة. اللوز خليته تحمر واحد شوية مع كنت كنصوب المايونيز، خليته تحمر لي شي شوية. وصافي زينت المروزيه ديالي باللوز. وكان هذا هو غدانا بصحتنا وراحتنا، وحتى نتوما بصحتكم وراحتكم، وعيدكم مبارك سعيد واخا معطلة، ولكن ينعاد عليكم بالصحة والسلامة باش ما تمنيتو ان شاء الله. المهم هي نقولها لكم، وشكرا لكم بزاف بزاف يا اغلى متتبعين، وسمحوا لي لا طولت عليكم. بسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. وكنوعدكم ان شاء الله نبقى ندير لكم فيديوهات، ما نبقاش نغبر بحال هاد الغبرة هادي، ونبقى ندير معكم فيديو. مازال ان شاء الله ندير لكم فيديوهات عند ماما، نشارك معكم شحال من حاجة ان شاء الله. كنت مصوره شي فيديوهات ولكن تمسحوا ليا. يلا بسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، وشكرا لكم بزاف بزاف. ما تنساوش تخليو لي لايك واشتراك. بسلامه عليكم يا اغلى متتبعين.